بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نواصل معكم في هذه سلسلة تمارين sur les machines électriques واليوم إن شاء الله مع التمرين رقم 6 sur la machine à courant continu. في هذا التمرين عندنا une machine d'extraction est entraîné par un moteur à courant continu à excitation indépendante. إذا عندي excitation indépendante واش معناها؟ le stator le rotor sont alimentés indépendamment. كل واحد عنده la source d'alimentation interne. L'inducteur, le stator, est alimenté par une tension petit u 60 volts. Le courant d'excitation, le courant d'inducteur 30 ampères. الآن نروحوا للإندوي le rotor. Le rotor a une résistance de 0,012 ohms, est alimenté par une source fournissant une tension variable. طبعا variable تذكروا اللي قلنا au démarrage عندي deux techniques, سواء démarrer un rhéostat de démarrage pour limiter le courant دائما أو n'alimenter le moteur par une tension réduite. باش تقدر t'alimenter le moteur une tension réduite ومن بعد تعاود تلونسيه une tension nominale لازم تكون عندك une source de tension variable. وهذا لو كا اللي راح نشوفوه في هذا التمرين. نغلق الإشعارات هذا فقط. إذا لا tension تتبدل من 0 jusqu'à sa valeur nominale qui est égale à 60 volts. Donc la valeur nominale de tension تاع l'induit تاع le rotor هي 60 volts. Mais elle est variable. تقدر démarrer من 0 jusqu'à 60. Le courant d'induit est 1,5 kA. يعني intensité كبيرة بزاف. 1,5 kA. La vitesse de rotation nominale هي 30 tours par minute. طبعا راهي tours par minute في بعض التطبيقات نحتاج نحولها للراديون par seconde. الآن راح نخدمو في لو كا لو ديماراج. كي يقول لك ديماراج عطالك اون انفورماسيون، عطالك معلومه مهمه اللي هي الديماراج. واش معناها لا فيتاس والديماراج لحظه بدايه الحركه. السرعه تساوي صفر، وانا على بالي بلي او تساوي كا في الفلو فوا لا فيتاس، سو كي امبليك بلي او تساوي صفر. هذا واش معناه الديماراج. كذلك لا هذا ما كان، هذيك افيد فتح نقولها هذيك افيد صح. الآن أول سؤال écrire la relation entre la tension d'induit, la force électromotrice E et le courant d'induit I et déduire la tension de démarrage UD à appliquer au démarrage. Donc شحال لازم تكون la tension au démarrage؟ عندي une tension variable من 0 حتى ل 60. شحال لازم نخير باش le courant de démarrage ما يفوتش 1,2 la valeur nominale. La valeur nominale هاي ليك. Le courant dans l'induit a une valeur nominale هو 1,5 kA. هما يحبوا le courant de démarrage يكون 1,2 fois le courant nominal. معناه نديباسيو la valeur nominale 20% فقط. Donc il suffit تضرب 1,2 fois 1500 تحلك جوايه 1800 ampères. Donc 1,8 kA. إذا شحال لازم تكون لا طونسيون؟ شحال لازم ناليمونتي لو روتور لندوي باش تكون عندي اون طونسيون دو 1, عفوا تكون عندي اون طونسيون دو 1, عفوا يكون عندي ان كورون دو 1,8 امبير. 1,8 امبير اللي هو 1,2 لو كورون نومينال. صح. كيفاش نحلوا التمرين هذا؟ حنا على بالنا بلي عفوا حنا على بالنا بلي U تساوي RI زائد E. لكن au démarrage تبقى غير RI. علاش تبقى غير RI؟ لأن E تساوي صفر au démarrage، حكينا عليها لا فيتاس est égale à 0 صح. le courant de démarrage. المطلوب شحال لازم تكون لا ريزيستانس؟ لو كورون عطاوه لي ولا ريزيستانس عطاوها لي. دونك هذه سي كيسيون ديريكت. U de démarrage تساوي 0,012 هي la résistance fois
1,2 fois 1500 تخرج لأنه حلينا هذا في التيدي دوك نجا في لا فالور حليناه في البريزونسيال تخرج لنا 21,6 فولت. إذا لازم عليك تاليمونتي لو روتور ب 21.6 فولت ديماري بها باش لو كورون دو ديماراج ابسوربي او ديماراج يكون 1,2 لو كورون نومينال اللي هو 1,8 كيلو امبير. اون فوا تفوت الترانزيتوار هذا تفوت المرحله الانتقاليه تقدر ترجع لا طونسيون 60 فولت تاعك يعني تروح لا طونسيون نومينال بصح لا بيريود دو ديماراج يلفو ايفيتي هذاك المرحله هذيك وبالتالي تاليمونتيها بطونسيون ريدويت pour minimiser le courant de démarrage او تستعمل الريوستات دو ديماراج في لو كا وين تستعمل الريوستات دو ديماراج في لو كا وين ما يكونش عندك اون اليمونطاسيون فاريابل صح. هذا اخواني بالنسبه للسؤال الاول. السؤال الثاني الان قال لك رانا في الفونكسيونمون نومينال. الان لاحظوا رانا في الفونكسيونمون نومينال اون شارج فونكسيونمون نومينال اون شارج. اول سؤال exprimer la puissance absorbée par l'induit du moteur et calculer sa valeur numérique. واش معناه؟ La puissance absorbée par l'induit P absorbée induit تساوي la tension fois le courant. La tension d'induit fois le courant d'induit. دونك لا طونسيون عطاوها لي مادام قال لي في النومينال تقول علاش خيرت 60 علاش ما خيرتش 21 نقول لك ما خيرتش 20 خيرت 60 علاش قال لي فونكسيونمون نومينال وفي لينونسي هنا قال لي اسا فالور نومينال دونك لازم تعرف لي فالور اللي تدي 600 فوا 1500 بيان سور ندير لو كورون نومينال لا طونسيون نومينال فوا لو كورون نومينال تعطي لا بيسونس ابسوربي في النومينال. طبعا هذا التطبيق العددي ما نديروش. الان يقول لك لا بيسونس ابسوربي توتال صح. لا بيسونس ابسوربي توتال بي ا هي لا بيسونس ابسوربي بار لاندوي زائد لا بيسونس ابسوربي بار لاندكتور. نجي نشوف لي دوني اللي عندي حسبتها ديجا هذه عطاوها لي 600 مي عندي لو كورون اللي ما نعرفوش. اسكو نقدر نحسبو؟ طبعا نقدر نحسبو على لي دوني اللي عندي واش يقولوا. عندي يو تساوي ار اي ما تنساوهاش زيكواسيون هادو ديما يكونوا حاضرين في ذهنك او حاضرين في الورقه امامك. دونك لو كورون يتيغال ا كوا يو سور ار اللي هي شحال عطاونا لا طونسيون عفوا هنا عندي لو كورون وعندي لا طونسيون. هنا راني خلط مع اكزيست واحد اخر. دونك عندي كلش اخواني عندي لا طونسيون عندي لو كورون هذا خلاص عندي هذا ثنا عطاوه لي 30 دونك عندي كلش يسوفي لابليكاسيون نيميريك فقط. اذا هذه ما نحتاجوهاش عطاو لي كامل لي دوني دونك سي لابليكاسيون نيميريك. اذا كملنا مع لا بيسونس ابسوربي خلاص. السؤال اللي بعده ساشون كو لي زوتر بيرت شكون هما لي زوتر بيرت قلنا هما لي بيرت فير بلس لي بيرت ميكانيك يساووا في زوج 27 كيلو وات. اكسبريمي اي كالكولي لا بيسونس اوتيل اي لو روندمون دو موتور. كيفاش نحسبوا؟ طبعا اخواني الكرام لا بيسونس اوتيل دائما نعاود نذكركم ما تنساوش le bilan de puissance. عندي la puissance absorbée تجيني la puissance électromagnétique بعد ما نضيع لي بير جول ستاتور و بير جول روتور. من بعد تجينا la puissance utile لكن بعد ما نضيع لي بيرت كونستانت اللي حكينا عليهم اللي هما البيرت فار زائد البيرت ميكانيك
صح. هنا منا تقدر فاسيلمون تشوف كيفاش تحسب لا بيسونس اوتيل. تقدر تقول لا بيسونس اوتيل هي تبعوني هذه هي لا بيسونس ابسوربي ناقص لي بيرت جول ناقص لي بيرت كونستانت. دونك تساوي لا بيسونس ابسوربي حسبتها ناقص لي بيرت جول هكذا ناقص لي بيرت كونستانت. هذه حسبتها هذه عطاوها لي بقات لي لي بيرت جول. لي بيرت جول شكون هما؟ ار اي او كاري بلس ار اي او كاري. وهنا نلاحظوا باللي لا ريزيستونس اللي ما عنديش. طبعا لا ريزيستونس نقدر نخرجها منها U تساوي ار اي يستلزم ار تساوي U سور اي. هذه سيتي الميثود. بصح علاش عليك تروح لهذا الحساب طويل وعندك حل واحد اخر نقدر نديماري منه. لا بيسونس الكترومغنيتيك موان لي بيرت كونستانت تعطيني لا بيسونس اوتيل. دونك نقدر نقول باللي باش نكتبو بالكحل لا بيسونس اوتيل نقدر نكتبها هي لا بيسونس الكترومغنيتيك موان لي بيرت كونستانت. هذه سيتي دوني. اسكو نقدر نحسب هذه؟ طبعا نقدر نحسبها. لماذا؟ لانه على بالي بلي هذه تساوي او فوا اي. او فوا اي. اسكو نقدر نحسب او؟ اسكو او نقدر نحسبها؟ اسكو او نقدر نحسبها؟ طبعا نقدر نحسبها. واش هي؟ ما تنساوش بلي عندي او تساوي ار اي بلس او. دونك او تساوي U moins RI مباشرة. هذه عطاوها لي 600 هذه عطاوها لي 0.012 فوا 1500 تجيني E. une fois تجيني E فوا I هي لا بيسونس الكترومغنيتيك هكذا. ولا بيسونس الكترومغنيتيك la puissance utile تساوي la puissance électromagnétique ناقص les pertes constantes. هذا إذن فيما يتعلق بلا puissance utile. le rendement إخواني الكرام le rendement كلكم تعرفوه. le rendement هو la puissance utile sur la puissance absorbée. Les deux sont calculés. Donc, عندك application numérique مباشرة. آخر سؤال exprimer et calculer le moment du couple utile et le moment du couple électromagnétique. بالنسبة le couple utile كلكم تعرفوا بلي la puissance utile تساوي le couple utile fois la vitesse. Donc الشيء اللي يستلزم انه لو كوبل utile يساوي لا بيسونس utile ديجا كالكولي سور لا فيتاس عطاوها لي. هما عطاو لي 30 تور بار مينوت. دونك لازم نحولها راديو بار سكوند. دونك نضرب فوا 2 بي ونقسم على 60. درت لكم التطبيق العددي غير باش تنتبهوا للتحويل. بالنسبه لو كوبل الكترومغنيتيك نعاود نرجع لا بيسونس الكترومغنيتيك اللي حسبتها من قبل اللي تساوي لو كوبل الكترومغنيتيك فوا لا فيتاس. الشيء اللي يستلزم انه لو كوبل الكترومغنيتيك راح يساوي لا بيسونس الكترومغنيتيك سور لا فيتاس كذلك 30 تضربها فوا 2 بي وتقسم سور 60 باش تجيك لونيتي صحيحه. والا لو وات ما راحش يمشي لك مع لو تور بار مينوت يمشي مع راديون بار سكوند. إذا وصلنا إلى نهاية هذا التمرين. نتمنى أن الشرح كان مفهوم. إلى تمرين آخر إن شاء الله. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.